عندي زوج دراري، عندي طفله نخدم منظفه تلقى 17 سنة. كي تشوفي بنتي هانيك الميدان ناكلو من وحشاكم القادوس من هنايا، واش دارت فينا حاله والارض. كي تشوفي شانا عايشين جرينا قالك ما كاين والو، نبدا ناكلو منا حاجة بنتي نفطرو منا والقادوس من هنايا. هذه معيشة، هذه ماشي معيشة. الطبات، الريحة، بنتي مريضه. باللي يا ودي رانا في danger، هون كان الناس تاني كيجوزو كش ما يطيح على كاش واحد، على دراري صغار، على هكذا. imagine نتايا هنا منا تاني تصب يدخل لك الماء، البرد، واحد البرد يدخل منا. القسم تاع كوزينه وبيت وين يرقدوا ولادي، يرقدوا حشاكم كي يرقدوا حشاكم كي الطبات حشاكم سمحوا لي، الضيق، الريحة، الطفلة مرضت. خرجوا منها وين نروح؟ قلت له ما عنديش، عندي ثلاث دراري وين راح نروح؟ راح نكري، مانيش حنكري، نخدم ونظيفه، ما نقدرش على الكلام، ما نكذبش عليك، لا اله الا الله رسول الله. شتا دارت فينا حاله، باسينه مور باسينه، تتعمر باسينه تزيد تعمر باسينه واحدة اخرى. سكنة ما dossier من 94 جرينا ما كان والو، وليدي في عمره 27 سنة و27 سنة ساكنين هنايا ما كان والو، ما حوسوا ما جا. كل ما نروح صبروا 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 حتى نموتوا باش يجوا يدونا. ماذا بيا هذوما ال maire والوالي يشوفوا فينا parce que راهي بزاف كارثة. بنتي مرضت وصح ما رانيش نكذب، وليدي يرقد هنايا راح تلقى دوس حاشاك ريحه اللف وحاشاك وسمعوني ريحه الزيكو. انا نفطروا من رمضان لا اله الا الله، واحد كيف فطر في رمضان كما يقولوا لك اللقمة نقية، لا لا سمي استراح الريحة ما تقدرش ما تاكلي هذيك الماكلة.